أهلنا الصامدين في عفرين الأبية. وهذه اللقطات هي إهداء. الله حيو. على عفرين، على عفرين، على عفرين، جايينك يا أردوغان الكلب. الله حياك. كل من يتابعني عبر صفحتي الرسمية، الآن توجهت القوات وانطلقت باتجاه منطقة عفرين، كل التشكيلات الحقيقة بعربات مزودة برشاشات متوسطة وثقيلة تتوجه الآن باتجاه منطقة عفرين. وهذه اللقطات الحصرية لمتابعيني عبر حسابي الشخصي. كما هذه اللقطات مشاهدينا كما تتابعون معنا. الله حياك. ينطلقون الآن باتجاه منطقة عفرين لنصرة أهلنا بالعفرين. فتحية من حلب إلى أهلنا الصامدين في عفرين الأبية. وهذه اللقطات هي إهداء. الله حيو. على عفرين، على عفرين، على عفرين، جايينك يا أردوغان الكلب. الله حياك. كل من يتابعني عبر صفحتي الرسمية، الآن توجهت القوات وانطلقت باتجاه منطقة عفرين، كل التشكيلات الحقيقة بعربات مزودة برشاشات متوسطة وثقيلة تتوجه الآن باتجاه منطقة عفرين. وهذه اللقطات الحصرية لمتابعيني عبر حسابي الشخصي. كما هذه اللقطات مشاهدينا كما تتابعون معنا. الله حياك. ينطلقون الآن باتجاه منطقة عفرين لنصرة أهلنا بالعفرين. فتحية من حلب إلى أهلنا الصامدين في عفرين الأبية. وهذه اللقطات هي إهداء. الله حيو.